الله أكبر جل الله الكريم الله الرحمن الرحيم الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن عزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار قهار وهاب رزاق فتاح عليم القابض الباسط الغافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الله أكبر جل الله العظيم الله أكبر جل الله الكريم الله أكبر جل الله العظيم الله أكبر جل الله الكريم جل الله الكريم جل الله الكريم